المغرب كنصيدوا الخنزير البري، هنا في ايرلندا كيصيدوا الثعالب. حنا ما غاديش نمشيو معاهم باش نصيدوا الثعالب، وانما غنوريكم الافتتاحيه اللي كيديروا هنا في ال village باش انهم يمشيو يصيدوا هاد الثعالب. ايرلندا وفي اي بلاصة كان الصيد ضروري للقوت اليومي ولا حماية الماشيه، ولكن الاثرياء في ايرلندا في القرن السابع عشر رجعوا الصيد هواية اكثر ما انه حاجة ضروريه. الناس ديال ال village كاملين جايين باغيين يتفرجوا. هذا النوع ديال الصيد ولا رياضة ال VIP بالنسبة للايرلنديين والبريطانيين، ولكن بريطانيا حبست هذا النوع ديال الصيد سنة 2004 بسبب نشطاء حقوق الحيوان. 24 كلب، ولكن كيسمعوا لواحد في هاد الناس هادو، هو هذا اللي لابس الاحمر هنايا كما كتشوفوا. كيش يمشيو عند شي واحد ولا يسمعوا لشي واحد اخر. هاد السيد اللي لابس الاحمر هو اللي متحكم في كلاب ديال الصيد وكيعيط عليهم بمزمار باش يتبعوه، ومن هنا كتنطلق رحله صيد الثعالب. وبزاف ديال الايرلنديين والبريطانيين ما متفقينش مع هذا النوع ديال الصيد. حنا ما غنمشيوش نتبعوهم. الناس هنا كيتجمعوا حتى كيبغيو يمشيو وكيخليوهم.